إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أمر الثبات على الدين والاستمرار عليه. ليست العبرة أن تكون على الإيمان في حين من الأحيان، ولكن العبرة أن تثبت على هذا الإيمان إلى الممات، كما قال الله سبحانه وتعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. كما قال السلف: إنما العبرة بالخواتيم. إن الرجل قد يعمل العمل لا يبقى بينه وبين الجنة إلا ذراع، فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. ومثل ذلك الذي يعمل بعمل أهل النار ثم لا يبقى بينه وبين الجنة إلا ذراع، يعمل بعمل أهل النار فلا يبقى بينه وبين النار إلا ذراع، إلا الجنة إلا ذراع فيدخلها، أو كما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم. ولكن ينبغي أن تعلم أن المثبت الحقيقي على هذا الدين إنما هو الله سبحانه وتعالى. التوكل على الله سبحانه وتعالى. ولذلك قال الله سبحانه وتعالى: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. فالله هو المثبت، فينبغي أن نطلب هذا التثبيت من الله سبحانه وتعالى. فلذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم كثيرا ما يدعو: يا مثبت القلوب ثبت قلبي على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلبي على طاعتك. وعندما كانت تسأله زوجه رضي الله عنها عن هذا، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن قلوب العباد بين أصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء. إن شاء أزاغه وإن شاء أقامه. واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه. لذلك ينبغي أن نسأل الله سبحانه وتعالى، فالله سبحانه وتعالى هو المثبت، يثبت الذين آمنوا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وكلما حقق العبد الإيمان كلما كان مجالات التثبيت عنده حاصلة بإذن الله سبحانه وتعالى. وهذا التثبيت في الحياة الدنيا وكذلك في الآخرة. يثبتك في الحياة الدنيا أمام الشهوات إذا اقتحمت عليك. يثبتك الله سبحانه وتعالى في الحياة الدنيا أمام الشبهات بالعلم النافع الذي ممكن أن تتعلمه أنت أو يعلمه غيرك لك، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم: ومن يتحرى الخير يعطى ومن يوقى الشر يوقى. فلذلك الثبات من الله سبحانه وتعالى للمؤمنين، بل الأنبياء يحتاجون إلى الثبات من الله سبحانه وتعالى. لذلك قال الله سبحانه وتعالى: ولولا أن ثبتناك لقد كدت أن تركن إليهم شيئا قليلا. لأن كان المشركون يفاوضون النبي صلى الله عليه وسلم حتى يتنازل. ودوا لو تدهن
فيدهنون. فالله سبحانه وتعالى هو مثبت الجميع حتى من الأنبياء والرسل وكذلك الصالحين، فكل الناس فقراء إلى الله. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إياك نعبد وإياك نستعين، فلا نعبد إلا إياك ولا نستعين إلا بك. عبادة وتوكل على الله سبحانه وتعالى. فالله سبحانه وتعالى يثبتك بالقول الثابت في الحياة الدنيا، وكذلك يثبتك عند سكرات الموت. من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. لذلك تجد عجبا عند سكرات الموت، وليس كل إنسان يستطيع أن ينطق بهذه الكلمة. تعرف على الله في الرخاء يعرفك في الشدة. بل ذكر ابن القيم رحمه الله تعالى في كتابه الجواب الكافي شيئا عجبا في سكرات الموت عنه ممن هم في دائرة الإسلام، ممن يذكر البيع والشراء والأغاني، بل بعض الحوادث المعاصرة يكون قد وقع في حادث مروري والناس يقولون له قل لا إله إلا الله وهو يدندن بأغاني. هنا الثبات، لأنه لم يتعرف على الله في الرخاء حتى يعرفه في الشدة. ومن أحب أن يستجاب الله له في الشدة فليكثر من الدعاء في الرخاء كما قال النبي صلى الله عليه وسلم عند الموت. ويثبتك كذلك على الصراط عندما يقول الأنبياء اللهم سلم سلم، فناج مسلم وناج مخدوش يصيبه بسبب أعماله ومقدوس مدفوع في النار كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. فالثبات من الله بالوسائل الشرعية، أن تسأل الله سبحانه وتعالى وتسعى إلى الثبات بالوسائل الشرعية من الإيمان والعمل الصالح كما قال الله سبحانه وتعالى والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه ولعظيم سلطانه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لما جاء الصحابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال إن شرائع الإسلام قد كثرت علي فأوصني، قال قل آمنت بالله ثم استقم. ثبات واستقامة على الطريق، استقامة على الصراط المستقيم، صراط أهل الإيمان، صراط أهل الإسلام، صراط أهل السنة والجماعة، صراط السابقين الأولين والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. ومن يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين عضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عقيدتك عقيدة الصحابة، سلوكك ذكرك عبادتك كذكر النبي صلى الله عليه وسلم وصحابة النبي صلى الله عليه وسلم. منهجك حركتك الدعوية إنما هي على طبق سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. قال وستفترق أمتي إلى 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة ما أنا عليه اليوم وأصحابي. إنما الفاصل في هذا ليس ادعاء الكتاب والسنة وإنما فهم كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم على منهج السلف الصالح الذين هم الصحابة أصالة وغيرهم تبعا. لذلك قدم السابقين والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم
بإحسان، لأن هناك قد يكون متبعا ولكنه بإساءة. استقامة على الطريق، لا تحد عن الطريق، وأن هذا صراطي مستقيم فاتبعوه، وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. لذلك لما قيل للحسن البصري سبقنا القوم أي الصحابة على خيل دهم بهم، خيل سريعة يعني سيارات سريعة، قال ونحن على حمر معقرة، حمار ومعقر أعرج، فكيف اللحوق بهم؟ قال إذا كنت على طريقهم فما أسرع اللحاق بهم. كن على الطريق، هو سبقك ب1000 كيلومتر 2000، لكن أنت لم تحد يمنة ولا يسرى. ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيل، قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. ولذلك قال الله سبحانه وتعالى إن الذين قالوا ربنا الله أي خالقنا الله، مالكنا مدبرنا الله، أي الذي خلق ودبر وملك هو الذي يستحق العبادة، وليس غيره من الأولياء أو الأنبياء أو الصالحين. هذا لم يخلق فلا يستحق العبادة. إن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله. ولذلك في القبر يقول لك من ربك، ما يقول من إلهك. من ربك يعني من الذي كنت تتجه إليه بالعبادة، من الذي تذبح له. إذا أصابك شيء ماذا تقول؟ يا فلان. إذا قال يا علي يا حسين هذا ربه، ذبح له هذا ربه. فلذلك يقول له من ربك الذي كنت تتوجه إليه؟ ربي الله. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا على الطريقة ماذا؟ تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون، نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا. الملك وليك، إن كان الشيطان يوسوس لك الملك يدعوك إلى الخير. لذلك أحيانا في النفس البشرية هناك حوار، الشيطان يقول لك افعل المعصية، الملك يقول لك لا تفعل، اتق الله، خف الله. هذا صوت الملك. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وحتى عند سكرات الموت وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. نزل يعني نزل للضيف، إذا نزلت مكان الضيافة جاهزة لا تحتاج إلى تعب. نزل من الله سبحانه وتعالى من غفور رحيم. ولاحظ هنا أنك هذا إشارة إلى أنك عصيت فغفر الله لك ورحمك الله سبحانه وتعالى، لأن العبد مهما كان مستقيما على الطريق لا يمكن أن يكون ملكا من الملائكة، فلا بد أن يقع في الأخطاء، والله سبحانه وتعالى هو الغفور الرحيم. فإذا أخطأ استغفر وعاد، ولا يتكبر على الله سبحانه وتعالى كما تكبر إبليس، وإنما يكون آدميا كأبيه آدم. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لكن إبليس تكبر على الله، قال ربي بما أغويتني، ما لي علاقة، أنت اللي أغويتني. وهذا منطق كثير من الناس للأسف، إذا وقع في معصية يقول لك المكتوب على الجبين بدأ تشوفه العين ومقادير، يحط الغلط على الله على القدر مثل إبليس. وإذا ساوى شغلة يفتخر بها مثل صفقة أو نجح في ماجستير أو دكتوراه كله ما شاء الله يقول لك إيه بعرق جبيني. منطق قارون إنما أوتيته على علم عندي. لذلك قال ابن الجوزي رحمه الله تعالى أنت جبري في المعصية قدري في الطاعة، أي مذهب وافق هواك تمذهبت به. تلك إذا قسمة ضيزة. الشغلات العاطلة بحطها على القدر، الشغلات الكويسة إله. جريمة من الجرائم ويفعل الناس للأسف. كاسات معدودة وطاسات معدودة، يقول لك الله كاتب عليك كذا. نفس منطق إبليس، لو شاء الله ما أشركنا، تلامذته الله مو رايد للهداية. سبحان الله، كلمة حقا ولكن أريد بها باطل، لأن ما في هذا الكون حركة ولا سكنة. نؤمن بأن كل حركة وسكنة
إنما هي بمشيئة الله، ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. ولكن الله سبحانه وتعالى أعطاك الحرية والاختيار في اختيار الفعل وأنت محاسب على هذا. فلذلك تجد أن الله سبحانه وتعالى دائما يقول وما ربك بظلام للعبيد، لا يظلم. ما يأتي الله سبحانه وتعالى يجبرك على فعل ثم يعاقبك عليه. ألقاه مكتوفا في اليم وقال إياك أن تبتل بالماء، يقول لك أنا مجبور. فلذلك كما قال العلماء يحتج بالقدر على المصائب ولا يحتج بالقدر على المعائب. واحد أصابه مرض، أصابه مصيبة، يقول قدر الله وما شاء فعل، يحتج بالقدر على المصائب. لكن شرب أو زنى ما يقول قدر الله وما شاء فعل، هو بده يحاسب نفسه مع أنه هو بقدر الله وقع هذا، لكن هو باختياره يفرق بين هذا وهذا. فلذلك القاعدة يحتج بالقدر على المصائب ولا يحتج بالقدر على المعائب. فينبغي علينا معشر الأخوة أن نستقيم على شرع الله. هذه الحياة منقضية، 10 سنوات 20 30 يعيش الإنسان. أعمار أمتي ما بين 60 و70 ثم هو ماض إلى الله سبحانه وتعالى. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. كل إنسان يكدح، فالمؤمن كادح إلى ربه بإيمانه بسنته ثم يلقى الله سبحانه وتعالى، والكافر كادح إلى ربه بكفره وإجرامه ثم يلقى الله سبحانه وتعالى. ما في داعي لا محكمة دولية ولا محزون، كلام فاضي هذا. محكمة هناك عند الله سبحانه وتعالى هناك. لذلك لاحظ لما الله سبحانه وتعالى تكلم عن أصحاب الأخدود، ما كان في زماناتهم، حطوهم في النار آمنوا ثم قتل أصحاب الأخدود. لا كان في تصوير ولا هم يحزنون ولا أمم متحدة ولا مجلس أمن ولا كذا، لكن الله أنزل كلاما والسماء ذات البروج واليوم الموعود. خلاص انتهى، قضي الأمر الذي فيه تستفتيان، في يوم موعود انتهى. وشاهد ومشهود، قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا، لاحظ رحمة الله سبحانه وتعالى، قال قتلوا أولياءه وجعل له فسحة التوبة ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. لاحظ احنا هذا الشوب لا نتحمله ويتحمل الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. لم يسمي شيئا فوزا كبيرا كهذا. لماذا؟ لأنه ثبت على إيمانه. كما قال الطفل الصغير الذي في حضن أمه لما أرادت أن تتراجع أنطقه الله وقال يا أمة اصبري فإنك على الحق. ثبات، لأن اليقين عندما يصل الإنسان لا يشعر بهذه النار بإذن الله سبحانه وتعالى، وقد تكون عليه بردا وسلاما كما كانت على إبراهيم عليه السلام. اليقين يحقق المعجزات، الاستقامة على الطريق. ثم هناك غدا نلقى الأحبة محمدا وصحبه، وكما قال الصحابي الجليل وما أبالي حين أقتل مسلما على أي جنب كان في الله مصرعي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين خيرا فوفقه لكل خير، ومن أراد غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.